بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على احلى واغلى متابعين، كل سنه وانتم طيبين. النهارده بقى عملت الكحك، وزي ما انتم شايفين كده طلع في منتهى الروعه، جميل كده زي القمر وناعم، وما اقولكمش طلع مظبوط قد ايه. يا ريت تتابعوني خطوه بخطوه وما تغيروش في المقادير، لان بامانه طلع زي ما انتم شايفين كده دايب في البق دوب. الملبن طري، المكسرات فيه مستويه حلو، طعمه جميل. بس في حاجة زعلتني في آخر الكحك، للأسف زعلتني بفرحتي بيه، هقول لكم عليها، ويا ريت ما تجيبوهاش علشان أنا آخر مرة أجيبه السنة دي. ويا ريت ما تنسونيش في دعوة حلوة من قلبكم، وما تنسوش تعملوا شير ولايك علشان يوصل لناس تانية. يلا بينا نشوف المقادير. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا جايبه هنا حله علشان ننخل فيها الدقيق وهنبستي فيها الكحك هعمله على الساخن، عشان كده انا جايبه حله ألمونيا او اي حاجه معدن تحطي فيها. بعد ما نخلت الدقيق كويس جدا، هنحط معلقه ممسوحه من البيكنج باودر، معلقه ممسوحه صغيره بس مش اكتر ولا اقل، ونص معلقه ملح. كل ده الحاجات الجافه بتتحط في الاول مع بعضها. وكمان معايا معلقه محلب بتدي طعم حلو قوي وريحه حلوه قوي للكحك، احلى من ريحه الكحك المعتاده، يعني انا ما بحبهاش صراحه، بتقل الكحك. المحلب بيدي طعم حلو قوي قوي للكحك. بعد كده بالمعلقه او بالسباتولا بت بتقلبيه كويس جدا، بتخلطيهم كويس جدا. وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. انا معايا بقى السمنه بتاعتي، جايبه 550 جرام سمنه جاموسي على سمنه بقري، انتي السمنه اللي بتفضليها بتحطيها. 550 هيطلع حلو جدا وناعم جدا يا جماعه، اوعوا تزودوا عن 550. يعني اللي بتقول 600 دي هيطلع دايب خالص، مش هتقدري حتى تمسكيه بايديكي، هتبصي تلاقيه اتفرفت، ومش هينفع تعملي كميات كبيره. يعني اقصاها كيلو بالعافيه عشان تعمليه بال 600. 550 حلو قوي. هناخد بعد ما سخنت بقى السمنه كويس جدا، ما خليتهاش غليت يعني، بس سخنت كويس. هناخد كبشه كده علشان نحمر فيها السمسم بتاعي. انا حاطه لكل كيلو كحك، حاطه له 3 معالق مليانين كده سمسم. عايزه تزودي السمسم، بيدي طعم حلو قوي للكحك عامه. اول ما السمسميه كده تتنفخ معاكي وتحسيها اتنفخت معاكي كده، بس ما تخليهاش تغمق معاكي، يعني لانك لسه هتستوي جوه عجينه الكحك. فيا دوبك تتنفخ كده تنزليها من على النار. شايفين السمنه سخنه ازاي. بتتحط طبعا حفرة كده في الدقيق، وتحطيهم في النص، وبعدين تضيفي السمنة بتاعتك اللي سخنتيها قبل كده زي ما انتم شايفين كده. بتحطيها وايدك فيها، طبعا مش ايدك، بالمعلقة او بالكبشة او باي حاجة معدن، تقلبي وهي سخنة كده السمنة في الدقيق، علشان تختلط السمنة في كل ذرة من ذرات الدقيق. يعني هي بصي، وانا بنعملها كده بالمعلقة، مش محتاجة انها تتبس، لان بصوا شايفين الدقيق شارب من السمنة كويس جدا. وزي ما بقول لكم 550 جرام للكيلو، حلو قوي، ما تزودوش عن كده. بعد بقى ما سبتها هديت شوية علشان السخونية بتاعت العجينة، عشان ايديا سبتها يجي ربع ساعة كده، وبعد ما سكتها بسيتها برضو علشان اطمن، يعني انا كده بطمن ان دي كله متشرب بالسمنة. بعد كده سبتها شوية يجي نص ساعة علشان تهدى خالص، علشان الخميرة ما تبص، لان الخميرة لو نزلت على عجينة سخنة هتبوظ لك الخميرة. هنا معلقة سكر كبيرة ومعلقة خميرة كبيرة، وكوباية مية 200 جرام. 200 جرام يا جماعة، 200 جرام، ما تقللوش عن كده. انا عملت قبل كده كيلو كحك ب 100 جرام ميه، يعني نص كوبايه من دي، طلع ناعم جدا، ما كنتش عارفه امسكه، مش كنتش عارفه اكله، يجي اقطم كده ابص الاقيها هو وقعت من بقي. ف 200 جرام حلوه الكوبايه بتاعت الميه ال 200 جرام، بتحطيهم واحده واحده كده، انت مش بتعجني، بتبسي يعني، بتدخلي الميه بس جوه العجينه. زي ما انتوا شايفين كده العجينه طلعت زي الملبن، طيعه كده وطريه في منتهى الروعه.
هنسيبها بقى ونجيب بقى الحاجات اللي هنشتغل بيها. انا عندي الحاجات دي بصامة، عندي بصمتين كده، عندي منقاش، عندي الاشكال اللي بتعمل اشكال الكحك. هنمسك بقى العجينة بتاعتنا. انا هنوزن اول قطعة عجين الاول، وزنتها. انا عايزة العجينة متبقاش كبيرة قوي ولا صغيرة قوي. عجنت يعني وزنت اول واحدة لقيتها حوالي 22 23 جرام. حلوة قوي وزنها للكحكة. الكحكة تبقى الوسط، لا كبيرة قوي ولا صغيرة قوي. وخصوصا كمان انت لما بتحشيها ملبن، بتحشيها مكسرات، بتزيد معاكي. لكن لو هتبقى فاضية تعملي اكتر من يعني حوالي 25 26 جرام. انا زودت واحدة بس، وبعد كده بايديا كده خلاص وزنت بقى بايديا ميزان. باخد القطعة كده وتحشيها الملبن بقى بتاعك، او شوفي هتحشيها ايه بالظبط. حتة ملبن على بندقية أو حتة عين جمل أو اللي موجود عندك، وبالبسطامة كده مفيش أسهل منها. انتوا شايفيني عملت واحدة بالمنقاش. بتاخد وقت، يعني الواحد دلوقتي مفيش وقت، مفيش حيل يقف ولا يقعد ويقعد ينقش بقى كمية. طبعا الواحد بيعمل، أنا عاملة هنا نموذج كيلو، لكن أنا عاملة أكتر من كده. بس أنا حبيت أوريكم نموذج على أساس تمشوا عليه. البسطامة أسهل حاجة يا جماعة تمشوا بيها، سهلة جدا، وخصوصا لما بيكونش في عدد. يعني زمان أيام أمهاتنا كنا الجيران بنتلم مع بعض ونعمله هنا يوم وهنا يوم، وكان بالسبع تمن تنفار بنعمله مع بعض. دلوقتي كل واحد قافل عليه بابه، فبتبصي تلاقي نفسك قاعدة يعني يا انت يا مع ولادك يا مع جوزك بتعملي، يا مع مثلا اختك، يعني ممكن نفر تاني اللي بيعمل معاكي. وكتير قوي تبصي تلاقي انك انت بتعملي لوحدك. فعايزين حاجة تسرع وحاجة ما توجعش بقى الإيد والظهر والرجل. لا، البسطامة دي اختراع جميل، يعني ربنا يبارك له اللي عملها. زي ما انتم شايفين كده، اوريكم بالمنقاش اهو. اللي عايزه تنقش بس يعني شكلها بيبقى لذيذ، بس متعبه زي ما بقول لكم، متعبه جدا. يعني عايزه وقت واحده تكون عندها فراغ كده ومش عارفه تضيع وقتها فين، تقعد بقى تنقش بقى براحتها. زي ما انتم شايفين كده هنعمل بقية الصينية أو الصواني بنفس الشكل. شايفين شكلها رقيق وجميل، والله ما فيهاش أي حاجة البصمة دي. مين قال إن البصمة وحشة؟ زي ما انتم شايفين. كمان اللي عايزة بقى كحكة مخرومة ادينا اهو، من غير ما تلفي ولا تبرمي ولا تعملي حاجة. انت زي الكحكة العادية بس بتخرميها. انا ده قلم بتاع ابني، مسكته غسلته وعملت خرمت بيه الكحكة زي ما انتم شايفين اهو. او اللي عايز كحك مخروم اهو موجود، اللي عايز كحك ساده موجود، اللي عايز كحك بالبصمه موجود، كله طعم واحد، وفي النهايه بيدي نتيجه واحده. زي ما انتوا شايفين كده انا بشتغل لوحدي. كنت شغاله الكيلو ده لوحدي، وبعد كده بقى خليت جوزي الصراحه وابني لما جه من الكليه اشتغل معايا. اشتغلوا معايا الاتنين، الصراحه اسعفوني يعني. زي ما انتم شايفين كده. انا بنحشيه الملبن. معلش صوتي بقى والزكام بقى والبرد عامل عمايله معايا. انا بحشيه بالملبن عشان كده صوتي ضايع خالص. الملبن علشان ما ينشفش معاكي لازم الفرن يبقى سخن كويس. مسخناه قبلها يجي ب10 دقايق او ربع ساعة سخن قوي. وبعدين يعني تسخنيه مثلا على 220 ولا حاجة. ولما تيجي تحطي الكحك تحطي على 180 على 190 في الرف الأوسط. بتحطي حاجتك. بياخد من 35 دقيقة ل40 دقيقة. صراحة أنا الفرن بوتاجاز عندي كبير، فبياخد بالأربع صواني من دي. فبيسعفني برضه بيعمل معايا الوقت زي ما انتم شايفين كده اهو. ادي البناقيش اهي بالبناقيش، وادي البصامة. شايفين بقى الكحك بعد ما طلع من الفرن؟ ما اقول لكمش بقى كان ناعم قد ايه، وطعمه وريحته تجنن بقى. حاجة كده وهم. طلع في منتهى الجمال. شايفين القمر بقى والجمال ده؟ ما اقول لكمش كان جميل قد ايه، وطعمه طلع مظبوط قد ايه. زي ما بقول لكم يا ريت تعملوا نفس المقادير اللي بقول لكم عليها، وهيطلع من ايديكم زي الفل. ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب، وتطلع الحاجة بتاعتكم كده حلوة ان شاء الله، وتدعوا لي دعوة حلوة. شايفين السوا من تحت ومن فوق، حاجة جميلة. دي المحشية. شايفين المحشية ملبن؟ اوريكم الملبن طلع طري قد ايه. هيطلع طري زي ما دخل زي ما طلع.
شايفين طريانه، شايفين طري ازاي؟ زي ما بقول لكم الفرن يبقى سخن حلو. لو السخن بارد وهياخد وقت كبير معاكي، الملبن ده هينشف وهيبقى زي الكراميل. شايفين بقى الجميل القمر ده اللي حطيت له السكر؟ شايفين شكله جميل ازاي؟ بس زعلني قوي الصراحة، يعني حاجة بوظت فرحتي. ما كنتش اتخيلها. بعد ما خلصته خالص كده زي ما انتم شايفين بقى شكله جميل. حطيت له السكر، طبعا فوجئت ان السكر خشن خالص، يعني جايبة من أنواع نضيفة جدا، واخداه وصاية من أكبر جايباه من هايبر كبير، طلع زي السكر العادي، يعني تلتينه سكر عادي والتلت هو اللي ناعم، والناعم مش قوي كمان زي ما انتوا كده شايفين. لو طحنته في البيت كان هيبقى أفضل زي ما انتوا شايفين كده. السكر بوظ لي فرحتي الصراحة، عشان كده ما تجيبوهوش اوريجينال، اسمه اوريجينال. ما تجيبوهوش، جيبي حاجة نضيفة، حاجة افضل من يا ريت تكونوا استفدتوا، ولو استفدتوا يا ريت تعملوا لي لايك وشير علشان يوصل لناس تانية. سيبكم في رعاية الله وحفظه. كانت معاكم فادية قاسم، وكل سنة وانتم طيبين.